الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فيا عباد الله، كلنا نحتاج خاصة في عصرنا الراهن إلى أمرين مهمين، وهما الفضائل والدلائل. وهل تعرفون من هم أهل الفضائل؟ نعم، أهل الفضائل هم رجال أهل الدعوة والتبليغ الذين يبينون فضائل العبادات والقربات والتضحيات في سبيل الله، ويطوفون ويتجولون في أكناف العالم وضواحيها، ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. فانظروا إلى ثمرات هؤلاء الدعاة، كم من الناس ما يصلون فحافظوا على صلواتهم بسبب دعوتهم، وكم من الناس ما يصومون فواظبوا على الصوم، وكم من الشباب الذين ينهرون أبويهم فخفضوا جناحهم بالذل، وكم من الأقرباء والأصدقاء الذين يجعلون في صدورهم غلا لإخوانهم، فبدأوا الإخوة والمودة والمحبة والرحمة والتعاطف فيما بينهم. فهل تعرفون هذا الفضل يرجع إلى من؟ ومن مؤسس هذه الجماعة المامونة المباركة؟ نعم، مؤسس هذه الجماعة الشيخ العالم الإمام الرباني الرجل الملهم الموفق محمد إلياس الكاندهلوي رحمه الله تعالى، الذي ترعرع في بيعة دار العلوم بديوبند، وانتشرت جماعته إلى العالم كله. لا توجد أي بقعة من بقاع الأرض إلا وتجد دعاة هذه الجماعة. سبحان الله، لا شك هذه الجماعة مباركة، أمرهم وأفعالهم وأعمالهم مباركة. والثاني هم رجال جماعة اتحاد أهل السنة والجماعة، الذين يبينون دلائل العبادات والمعاملات والسلوكيات، ويعيشون أعمارهم الثمينة، ويبذلون النفيس والغالي في إصلاح المجتمع. كيف نصلح مجتمعاتنا ويحلون الاعتراضات الذين يوردون الناس على القرآن والسنة والكتب الحنفية؟ أتدرون هذا الفضل يرجع إلى من؟ ومن مؤسس هذه الجماعة؟ نعم، مؤسس هذه الجماعة المحقق العالم الرباني الإمام محمد إلياس غمن حفظه الله تعالى ورعاه، الذي أسس هذه الجماعة، وانتشرت جماعته بحمد الله تعالى في العالم كله بأسره. ونرى كثير من الناس كانوا محزونون لأجل العقائد والمسائل والسلوكيات والاعتراضات والإشكالات،
فالشيخ أجابوا، وبحمد الله الشيخ ما زال يذب عن الشريعة سورات الملحدين وصولات الزائغين. فنسأل الله تعالى أن يطيل عمره ويبارك في عمره وعلمه وعمله وجماعته ومشاعره. فيا أيها الأحبة الكرام، جدير بنا، حري بنا أن نشارك في هاتين المهمتين ونساعد جماعتين لكي نصل إلى الهدف، لكي نصل إلى المرام، وهو رضا الله جل وعلا. نسأل الله تعالى أن يوفقنا التوفيق.